مسلسل وبيتعاد كل يوم، بيتعاد كل سنة، بيتعاد كل قرن باختلاف الأحداث والأشخاص نوعا ما. دي حياتي وحياتك وحياتنا كلنا. في الفيديو ده أنا مش طالع أرشح لك فيلم، ومش طالع أتكلم عن مسلسل، ومش طالع أقول لك أي حاجة. أنا طالع أصيح. بقالي كتير أوي ما عملتش فيديوهات، وأنا مش بعمل الفيديوهات عشان خاطر أتشهر أو أجيب فيوز كتير، أو عشان خاطر مثلا يبقى عندي فولو كتير. أكيد أكيد أحب إن أنا يبقى عندي ده مليون في المية، لأن بحب القصة دي أوي. بس أنا طالع أصيح أنا وأنت مع بعض. لو أنت منتظر إنك تشوف فيلم أو مسلسل يترشح لك أو حاجة بتتحكي هنا، فلأ. أنا طالع أقول لك وأتكلم معاك عن شوية أحداث بيحصلوا حوالينا دي. تعال نفصصها أنا وأنت واحدة واحدة، واشرح لي الحالة اللي أنا فيها دي إيه هي. فلو أنت مش عامل فولو، فأنا اسمي محمود، وبعمل محتوى عن الأفلام والمسلسلات والحياة الترفيهية الجميلة اللذيذة بتاعت السينما. بس بقالي كتير ما بعملش فيديوهات بسبب المسلسل اللي إحنا بنعيشه. الإنسان كان نازل على الأرض آه، يعمر ويزرع، يصطاد، ياكل ويشرب ويتكاثر في حدود ربنا سبحانه وتعالى حطها لنا. جميل كده، وكلنا متفقين على كده 100 100 100 و10 على 10. كل الأديان وفي كل العقول البشرية ده المفروض هو اللي يحصل. ما نختلفش على كده. صح؟ صح. إيه اللي بيحصل بقى؟ يعني تعالى غمض عينك كده، وتخيل معايا إن إحنا كنا شوية ناس صغيرين جدا. كل بقعة من الأرض شوية قبايل صغيرة، بيصحوا الصبح الرجالة بتروح تصطاد، ويرجعوا آخر النهار يشوفوا الزرع أو المحصول بتاعهم، ويقعدوا ياكلوا ويشربوا ويولعوا نار ويتكاثروا في صمت وسلام وأمان. واحدة واحدة الإنسان بدأ يتطور ويفكر ويخرج بره الصندوق، فبقى عايز يعمل عربية، وعايز بدل الرمح اللي يصطاد بيه فيصنع بندقية. فعايز يسهل على نفسه المجهود البدني اللي بيعمله، فوصلنا للطيارة والصاروخ والدبابة. اللي المفروض التكنولوجيا بتساعد الإنسان، بس ده ما بيحصلش، بيحصل عكسه تماما. ليه؟ عشان الإنسان مطور أنواع. تخيل إنك بتصحى كل يوم تشوف ناس بتدب في شوية ناس عشان خاطر شوية فلوس، عشان خاطر شوية سيطرة وسلطة. فهتفكر شوية وتحس إن أنت الدنيا مش سهلة خالص. هتفكر شوية في ظل الظروف اللي إحنا بنعيشها بقى كمجتمع عربي كمان. هتلاقي بيتحط عليك بعد كل اللي أنت بتشوفه ده آه، ضغوط كتيرة أوي، وخصوصا الشباب بقى اللي من سن اللي هو كسر التلاتينات، ده اللي هو من الثمانينات للألفية اللي عدت دي. مروا بكل حاجة حرفيا. حروب ماشي، أمراض ماشي، حظر ماشي، موت ماشي، كل حاجة إحنا شفناها. الموضوع بقى صعب يا جدعان. الموضوع بقى صعب. قول لي في الكومنتات أنت شايف الدنيا عاملة إزاي. يعني أنا مش عارف أوصل لحل، مش عارف أوصل لحاجة. بقالي كتير أوي نفسيتي تعبانة بسبب القصة دي. كل يوم كل يوم حرفيا أنت بتشوف ناس بتموت. بقالك تقريبا 3 سنين أنت كل شوية بتشوف ناس بتدب في الناس، وواحد ماسك في رقبة واحد ماسك في دك، والتاني مطلع التليفون عشان يصور الواقعة اللي بتحصل قدامه. ودي لا للتحرش، وشوية عنصرية من هنا، على شوية قلة أدب من هنا، على شوية تحرش من هنا، على شوية ناس تقف تدافع على ده، وشوية ناس تقف تدافع عن ده. وتلاقي كام بلدة كده بيحطوا على بعض، اللي هو إيه، تحس إن إحنا داخلين إنك لميت وإنهم لميتون، أكون أو لا أكون يعني. مش هو ده اللي إحنا موجودين عشانه أصلا. بيحصل ليه؟ حب سيطرة، حب مال، حب سلطة، حب نسوان شغال. عالم مجانين، تحس إن أنت عايش وسط عالم مجانين حرفيا. كلامك بجد والله يا حبيبي. أنا بحس إن أنا عايش مع شوية مجانين. إيه؟ وبعدين هنروح لأكتر من كده فين؟ شغل بنشتغل ومش مكفيين، ماشي الحمد لله والشكر لله. ناس عايشة مرتاحين، الحمد لله والشكر لله. ناس عايشة بأمر، الحمد لله والشكر لله. محدش ناقم والله.
يعني أنا ما باكلمكش في نقطة الدين إن إحنا لازم نلتزم، طبعًا لازم نلتزم كلنا، بس أنا ما باكلمكش في نقطة الدين خالص، أنا باكلمك في نقطة إنسان، يعني سيبوا الناس تعيش يا جدعان، يعني ما فيش الكلام ده، ما فيش الكلام ده، ده يعني من الأفلام المفضلة بالنسبة لي بما إني باحب السينما يعني فيلم الإرهاب والكباب. مرة كنت باتفرج أنا والحاجة ست الحبايب يعني في وقتٍ ما على فيلم الإرهاب والكباب، وتيجي اللقطة اللي فيها الراجل الكبير اللي قدامك في الصورة ده بيقول لعادل إمام: أنا باقبض بالنار بقى لي كتير، وهو نفس الكلام، هو نفس الناس بتضحكوا على كبدكم، أنتم كل مصيبة تحولوها نكتة وتقعدوا تضحكوا عليها لحد أمّا دماغتكم اتلحست. حاسس والله إن الراجل ده أمي قالت لي أهو محمود أهو، محمود أهو. حاسس إن أنا مجنون زي الراجل، يعني هو الراجل مش مجنون، هو راجل شايف حقيقة، بيتكلم في واقع، الواقع ده صعب على ناس كتير، مش عليّا أنا بس، وده مش هين يعني، ده بيتعب نفسية ناس، وناس كتير لو هُم شبهي وزي حالاتي بيفكروا في كل حاجة وبيقروا في كل حاجة وعايشين مع الناس، وعايزين يتعايشوا مع الناس عمومًا، لإن هي دي طبيعة الحياة، فبيتأثر نفسيًا جامد. هل أنا متأثر نفسيًا جامد؟ مش هاضحك عليك. مش مستني دعم، فترة وهتعدي، بس أنا ما أعرفش هنوصل لحد فين والله، ولو جيت تسألني هتبقى مش عارف، أنا اللي باسألك هنوصل لحد فين؟ عايزين إيه من الحياة؟ طب أنت كويس؟ طمني عليك أنت اللي بتشوفني دلوقتي، لو لسه بتشوفني أنت كويس؟ طمني عليك والله باتكلم بجد، أنا باسألك عليك، أنت كويس؟ أنت تمام؟ قُل لي في الكومنتات أنت حاسس بإيه؟ والله هارُد عليك وأقول لك أنا حاسس ب1، 2، 3 ونعمل 1، 2، 3 وتعالوا نتشاور مع بعض، لإن أنا متأكد إن في ناس كتير أوي دماغتهم مش قادرة تستوعب كمية الأحداث اللي عمّالة بتحصل، فمحتاجين يتكلموا، اتكلم في الكومنتات يا حبيب قلبي، وهتلاقي أنا لو رديت عليك ولو مش أنا وفي حد شاف الكومنت وعايز يرد عليك هيرد عليك، وكلنا نسند بعض. هاشوفك في السنة دي كتير إن شاء الله، لإن خلاص كده أنا كفاية أنا وقفت كتير أوي، أفلام كتير أوي حلوة نازلة، وأحداث كتير أوي هنقعد نحكي فيها ونقعد نصيح مع بعض، أنا هاطلع أصيح بعد كده، مش هاعمل أي حاجة تانية غير إن أنا أطلع أصيح. ف مننا فولو لايك، كومنت لطيف شبهك لو انت بتتفرج علينا من اليوتيوب، لو انت بتشوفنا على الفيسبوك في مقطع صغير، فأحلى مسا عليك. يلا، سلام عليكم.